لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. أيها الإخوة الأحباب، هذه التلبية كأنها استجابة لنداء ودعوة يقعان في قلب الحاج، أن يا عبدي خلي نفسك وتعال، تعال يا عبدي لأريك من آياتي الباهرات، تعال لأريك ملكوت الأرض والسماوات، تعال لأضيء جوانحك بنوري الذي أشرقت له الظلمات، تعال يا عبدي لأعمر قلبك بسكينة عزت على أهل الأرض والسماوات، تعال لأملأ نفسك غنى ورضا شقيت بفقدهما نفوس كثيرات، تعال يا عبدي لأخرجك من وحول الشهوات إلى جنات القربات، تعال لأنقذك من وحشة البعد إلى أنس القرب، تعال يا عبدي لأخلصك من رعب الشرك وذل النفاق إلى طمأنينة التوحيد وعز الطاعة، تعال يا عبدي لأملأ قلبك غنى، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم.